في غياهب متصوفاتي حتى يقرع ويتحدث إلي في أذني. وانا بهالوقت رح اتواصل معكم مشاهدينا وبدعيكم ايضا، وبرجع بذكركم بتكثيف اتصالاتكم بهاللحظات. أتيت أهلا ومسيت سهلا، من زمان مخليها حتى لو ما تحصل بيها. إني معكما أسمع وأرى، إني على العهد باقي. اخبرني عن حياة آمال بن فاطمة وعادل ابن مبروكة. نعم في استمرارية أخت أمال. نعم. البشارة البشارة البشارة، في استمرارية أنت وعادل، في استمرارية. الحمد لله. أختي العزيزة، أنا شايف الحمد لله. تريدين أعمل لك وثاق أنت وعادل؟ بتمنى الله يخليك، علشان ابني بإذن الله تعالى. حرم علشان قصي ابن آمال بإذن الله الله. يخليك. أنا كثير إن شاء الله اهتم بموضوعك. أسماء صارت عندي، ما يكون خاطرك إلا طيب. أنت الله حبك من تكلمت وياي والله لطف بيك من حدثتيني. أختي العزيزة، ما يكون خاطرك إلا طيب. أنا اعتسالك مساعدة شخصية، وأنا سوف أشرف بنفسي وكل ما أملك من قوة، وسأبذل قصارى جهدي بإذن الله تعالى لمساعدتك إن شاء الله. ان شاء الله. يا بالنسبة لأختي رفيقة، نعم. بتمنى بشوفها. أختك راح تجيبها من الأردن بإذن الله تعالى. الله يخليك. راح ترسل لها توكيل طيار الله يخليك. إلى الأردن الله يخليك. حتى أجلب لك رفيقة وتشوفيها وتعطيها وتبوسيها، وإن شاء الله ترجع الأمور إلى مجاريها وتحضنيها بإذن يا الله شيخ تعالى. باسم، الله اتفضلي يخليك يا شيخ باسم. اتفضلي. بس طلب صغير بس. طلبات بشكل سريع حبيبة قلبي، تفضلي. الله يخليك بشكل سريع. امي امرأة كبيرة وبابا راجل كبير، بيتمنوا يحجوا. احنا كان نحبوا نبيعوها، بتمنى تسهلها. ها تريدين اخليهم يروحون على الحاج؟ بدهم يبيعوا دار. اخليهم يبيعون الحوش؟ نعم، بدك تساعدهم. اي بتمنى. اكيد راح تبيع حوشهم، وانت اكيد الان اعطيتيني الاجازة والاذن والتوكيل لبيع البيت. نعم. بس تزور قبل الرسول. أختي. بتمنى هي تحج وبابا يحج عليه الصلاة والسلام. اختي تعطيني الاجازة والوكالة والاذن؟ تعطيني الاجازة مال البيع؟ نعم يا شيخ باسم. يعني موافقة؟ نعم. اذا هن ما بدهم دام يبيعوا يعني، اذا ما دام لانه بفلوس البيت بيروحوا على الحج. نعم اذا ما دام اعطتني الاجازة والوكالة والاذن والموافقة، انا ما تكون الا خادم صغير لهم باذن الله تعالى، واساعدهم مساعدة شخصية باذن الله تعالى. ومن خلال مساعدتي لهم ما يكون خاطرهم الا طيب، اخليهم يذهبون الى بيت الله الحرام ان شاء الله. امين يا رب. في بيت الله الحرام ويتوجهوا، وارجو منهم ان يدعوا لي ببيت الله وبقبر الرسول عليه الصلاة والسلام، وبزيارة ايضا هاجر وبناء زمزم. ان شاء الله يا رب. يعني الله يا رب يطعمهم اياها ويطعمها لكل شخص يعني بحب يحج ويتمنى هذه الامنيه. امين. الله يطعمنا اياها يا رب. شكرا لاتصالك يا اخت امال من تونس، وبتشكر اتصالك، ولكن بالطبع بدنا نسمع صوتك وتعود الاتصال فينا بعد ايام قليله. اطمنينا عن وضع رفيقه، كيف تواصلها معكم، وعن وضعك انت مع يعني والد طفلك، وعن طفلك ايضا. كل الخير متمنى لك وعلى كل العائله اللي ذكرتيها. احبائي، إذا نحن أكيد بدنا نتابعين معكم، وبعد هناك الوقت الكافي، ولكن كيف ممكن نستغل هذا الوقت باتصالاتكم إذا ما أنتم استغليتوه أيضا بتسجيل أرقامكم. إذا اليد ممدودة للمساعدة.